مش بس عنا عضلات بجسمنا، عنا عضلات بوجهنا كمان، واللي بيشد على اسنانه بالليل بيكون عم يعمل لهم ورك اوت كل يوم. وشو بيصير لما نمرن نفس العضله كل يوم؟ Every day it kind of feels like somebody punched me in the side of the face and I have a big bruise. وبهيدي الحاله بيصير عنا وجع بالراس، وجع بالدينه، وجع بالرقبه، ونوم مقطع. هيدا كله بيصير بسبب حاله اسمها صرير الاسنان او الكز على الاسنان. عاده هيدي الحاله ما بنحس فيها، بتصير نحن ونايمين او نحن ومعصبين ومركزين كتير. فالحل هو انه نعمل نايت جارد عند الدنتست. ببعض الحالات ممكن نقول للمريض يعمل بوتوكس للمسيتر ماسل هون، وكمان ممكن بحالات معينه يكون بحاجه انه يلجأ للتقويم لحتى يعدل عضه اسنانه، كيف بيتلاقوا اسنانه اللي فوق واللي تحت. اكيد اذا بتعانوا من هيدي الحاله ما تهملوها، لانه مع الوقت كثير رح تعملكم مشاكل.